مرحبا يا رجال، يسعد لي صباحكم ان شاء الله. صباحك يا طيب. يا اهلا وسهلا، والله على راسي حارتنا كلياتكم على راسي. وين رايح يا عيون؟ والله رايح الفوال، بدي اشتري صحن فول، بدكم اشي؟ سلامتك. مع السلامة. سلامة. هاي يا طرخون، تزرع بدومه بيطلع بحلبوم، لا تشلحوا لحاله مش لحاله هد الراية. هلا استوي. معلس ابويا معلس. شوف سلف ما في سلف، وما في سفر الا بعد سنتين، كلام فاضي ما في. هذا انا ما يبقوا سلف، ما يبقوا سفر، انا يبقوا سوي هذا تمثيل سمسم، هذا كله ناس هذا روحي تركيا اصلا ملابس كويس كله كويس. اي اي فهمت عليك، والله ودي اخدمك، لكن انت معلوم ما في لغة تركي، انت ما في لغة تركي، انت عربي ويلا السلامة، بتكلم تركي هذه مصيبة. انا معلوم كله كلام هذا. معلوم بتكلم تركي؟ ايوه يا ولد. ايوه. وشلون؟ احكي متى ما بدي احكي، وشكلين ما بحكي. لا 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 لا، لابسك جني، انت لابسك جني. ادخل ادخل ادخل، اشربك حمضيات عشان نشوف انت مسحور ولا فيك بلا. تفضل تفضل، حمضيات حبيبي، حمضيات، تفضل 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 حبيبي، تفضل تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام، هلا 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 ابو السعد، هلا بالحبيب. ترى الحارة كلها تغلي غليان، كل الشباب جاهزين ها، واتقنوا اللغة التركية ولابسين كل شيء، ينتظرون بس اوامر التصوير والاوردرات على قولك عشان يبدون يصورون. لك انو order وانو اوامر تصوير، خلاص يا حبيبي انسى غرامك راح. وشلون انسى غرامك راح؟ الشباب مساكين تعبانين وتدربوا على اللغة وابدعوا ابداع غير عادي منقطع النظير، يعني هذولي ما ياكل معهم مهند ويحيى ولميس ونور ولا لقمة، يفرمونهم فرم. شو بدنا نعمل؟ المسلسل فقس. شلون فقس يعني بيض؟ لا لا لا، شو فقس فقس؟ انا بقول لك شو قصدي. نحن رحنا على وزارة الاعلام، قالوا لنا لازم تاخذوا اذن من الداخلية، الداخلية حولتنا لقسم الشرطة نفس الحارة، الحارة حولونا لوين؟ حولونا على المختار، يعني العمدة، رحنا عند العمدة قال لا ما بيصير، لازم تجيبوا المرأة من الدفاع المدني، رحنا على الدفاع المدني للهيئة، الهيئة حولتنا على وزارة التجارة، وزارة التجارة على الغرفة التجارية، يا زلمة وفتله وفتله الله وكيلك، روتين روتين ذبحنا، بيروقراطيه عجيبة، من شان هيك سمعنا انه بدبي قال في ورقة صغيرة بتوقعها وبتنتهي امورك، دغري بتصور، من شان هيك الجماعة قرروا يصوروا بدبي. دبي الله لا يوفقك، الحين الشباب تعبوا بالحاره وكل مسوي فيها انه مهند ومسوي يحيى واخرتها يصورون في دبي. ايه خير ان شاء الله. الحقيقة بهالمناسبه انا ودي يعني اعزمك على شغله بسيطة كذا وان شاء الله ما تردني. اكيد اكيد. تفضل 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 تفضل. والله هالمكان يعني مو كثير انا. عادي يا رجال اقبل مرة، تفضل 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 تفضل. ان شاء الله في حمضيات داخل. ها؟ في حمضيات ان شاء الله. تعالى بسم الله الرحمن الرحيم. اجل بيصورون في دبي. سبحان الله. لك صلي على النبي، لك صلي على النبي. قاعد اشوفك. صلي على النبي. قاعد اشوفك. ليش ضرب هذا بابا؟ ما في وافق. ما في وافق انك تشارك في مسلسل؟ ايوه. لا يا رجال، الرجال وافق، والرجال يقول اصلا احنا ما جينا الا عشانك انت شخصيا. لا شوف انا ابغى ادفع قيمة نظارات ثانية وهذا من التامين. عموما تكلم تركي انت كويس. ولاك شكلين ما بحكي وتشكي للقاسي. يا حبيبي عليك، ادخل داخل عشان اوريك القاسي. ادخل داخل، ادخل داخل، ادخل داخل، ها ادخل داخل وانا اوريك القاسي. لا بارك الله فيكم ولا في المسلسلات التركية. لك طنبا طنبا، ولك انا عميد الحارة لا اعمل لك في وجهك كذا. ايش تشتهي؟ يا اخي ما في شيء تشتهي. شو بدك؟ شو بدك معلم؟ شو بدك؟ شو بدك؟ يا معلم. يا معلم. اي هيك. وش تسوون انتوا وجيهكم؟ بروفات. وش بروفات؟ خلاص ما عاد في اي بروفات، ابشركم ما عاد في تمثيل. ليش؟ يقولون بيصورون في دبي. شو الحقي؟ شو الحقي؟ ولك بيلعب علي انا، شو الحقي؟ انا ما حكيت ولا شيء، معتز هو اللي بيقول. ولك شلشتني، لك شلشتني وانا مشلول خلقي. ليش انت شلتته؟ لك يا جماعة، لك انا معتز ده ما ارتحت له. ولك فلاته بيحكي مزبوط، شو هالزلمه النصاب؟ بيضحك على عيد خميس من جمعة، شو هالحقي؟ طنبا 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 طنبا. ولك والله لا اقطع ارباب، شو بيروح على دبي؟ والذي خلق الكون في 6 ايام وحياة ماما والزعيم وكل الحارة لأبعجه بهذا الخنجر في كرشته لا تطلع لا برا. ولي علامتي يا ابن عمي، شو بدي احكي لحكي؟ شو بدي احكي لحكي؟ والله مصيبة وقعت على روسنا، شو ما في امام الحارة، على العيد، على العقيد. الله من الضياع في الروس تعلمنا اللغة التركية ويا حسافه راحت بلاش. لك اسمع ولك، لك بحبك بالعربي وأحبك بالتركي وبحبك بكل لغات العالم، بس لا تبكي ضاع مسلسل التركي. شو بنحكي بنحكي ولب قلوبكم كلكم يا حبايبي. ولك طنبو طنبو اليمي اليمي.